بعدنا متواصلين وياكم اعزائي المشاهدين بجولتنا بشوارع بغداد. طبعا اليوم الحر ما شاء الله كلش. نحب نشكر لحظه. نعم. ازيك يا عمو؟ تصوير هذا؟ عيد عيد عيد، موتنا الحر. بعدنا متواصلين وياكم اعزائي المشاهدين. بنهاية حلقتنا ان شاء الله نحب نختم كل من ساهم بانجاح هذه الحلقة على جاي توي ما تصوير غير عندكم تصوير؟ شرفك، هذا اخر مره. رجعنا لكم اعزائي المشاهدين بختامة حلقتنا وبشوارع بغداد الجميله. طبعا اليوم جو حار جدا وما مباشر. تعال طلع قفاش.